السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وماذا يحتاج الهلال السعودي أمام العين الإماراتي للتأهل لنهائي دوري أبطال آسيا؟ وأيضا محمد صلاح يرحل عن ليفربول نهائيا ورسميا. وكبير أوروبا يعود ويكسر شوكة مانشستر سيتي. وفي البداية ما ننساش نعمل لايك للفيديو واشتراك في القناة. تمسك البرتغالي جورجي جيسوس المدير الفني لفريق الهلال السعودي في قدرة فريقه على التأهل إلى نهائي دوري أبطال آسيا على الرغم من الخسارة بنتيجة 4-2 أمام العين الإماراتي على ملعب هزاع بن زايد في ذهاب نصف نهائي البطولة في الإمارات. ووعد مدرب الهلال السعودي الجماهير بالعودة في النتيجة في مباراة الإياب التي تقام يوم الثلاثاء المقبل على ملعب المملكة أرينا بالعاصمة السعودية الرياض. وطالب الجماهير بدعم الفريق خاصة أنه يثق في لاعبيه وقدرتهم على قلب النتيجة الأسبوع المقبل. وقال جيسوس المدرب السعودي في المؤتمر الصحفي عقب المباراة: لدينا مباراة أخرى في الرياض، نحتاج إلى الاسترجاع والإعداد جيدا للإياب. أعد الجماهير بالعودة، نحن نستطيع القيام بذلك بدعمهم، لا يزال لدينا الفرصة للتعويض. أنا على ثقة كاملة في القدرة على التأهل إلى النهائي. وعن توقف سلسلة انتصارات الهلال قال المدرب: لم نكن سعيدين بمباراة اليوم، نحن اعتدنا على الانتصار فقط في الفترة الماضية على مدار 34 مباراة سابقة. هذا وقد نجح العين الإماراتي في تحقيق فوز كبير على ضيفه الهلال السعودي بنتيجة 4-2 في المباراة التي جمعتهما على استاد هزاع بن زايد في الإمارات في منافسات ذهاب دور نصف نهائي مسابقة دوري أبطال آسيا. وقد انتهى الشوط الأول بتقدم العين ضد الهلال 3-0، وحملت الثلاثية توقيع المغربي سفيان رحيمي في الدقيقة 6 26 38، وكل ذلك من ركلات جزاء من ركلتي جزاء. ثم قلص فريق الهلال السعودي الفارق في الدقيقة 49 من الشوط الثاني، ثم أضاف كاكاو هدف العين الرابع في الدقيقة 56، وسجل سالم الدوسري هدفا في الدقيقة 78 لتنتهي المباراة 4-2 للعين الإماراتي. ولكن ماذا يحتاج العين الإماراتي ماذا يحتاج الهلال السعودي إلى التأهل في السعودية، حيث تنطلق صافرة المباراة الساعة 8 مساء يوم الثلاثاء المقبل إن شاء الله، 8 بتوقيت القاهرة، 9 بتوقيت السعودية. يحتاج الهلال إلى الفوز بفارق 3 أهداف فأكثر لضمان التأهل، أو فوزه بفارق هدفين للذهاب إلى الأشواط الإضافية، وغير ذلك سيكون الزعيم خارج المنافسة. حيث أن أبطال آسيا العين تصيب هلال القياسية برباعية، حيث صعب فريق الهلال مهمته في دوري أبطال آسيا بعدما خرج خاسرا بنتيجة 4-2 أمام العين الإماراتي في ذهاب نصف نهائي دوري أبطال آسيا، والتي جمعت بين الفريقين بعد تأجيل المواجهة عن موعدها 24 ساعة. ظهر الهلال بصورة سيئة، وخاصة في شوط المباراة الأول الذي شهد تفوقا مثاليا لفريق العين الإماراتي. ويتجدد اللقاء بين الفريقين يوم الثلاثاء المقبل على ملعب المملكة أرينا في العاصمة السعودية الرياض، إذ يحتاج الهلال تسجيل 3 أهداف من أجل العبور للنهائي القاري، أو على الأقل تسجيل هدفين للتعادل والاتجاه للأشواط الإضافية. وضرب المغربي سفيان رحيمي دفاع فريق الهلال مبكرا، واستغل خطأ بدأه محمد العويس ليخطف كرة داخل منطقة الجزاء في الدقيقة 6 ويسدد كرة سكنت الشباك. وبذلك بهذه النتيجة لم ينجح الهلال في تقليص الفارق أكثر من ذلك، إلا أن المباراة انتهت بفارق هدفين 4-2 للعين الإماراتي. ويتبقى للهلال هذه المباراة، مباراة العودة، كما يستعد المدرب للتأهل كما يزعم.
إلى إنجلترا وليفربول ومحمد صلاح. رحيل محمد صلاح رسميًا ويحدد وجهته. أكد نجم فريق ليفربول الإنجليزي السابق مارك لورينسون أن النجم المصري محمد صلاح سيرحل عن صفوف الريدز في نهاية الموسم الحالي، وكان مستقبل صلاح محور تكهنات مستمرة في الصيف الماضي، خاصة مع تحرك اتحاد جدة السعودي للحصول على خدماته، لكن ليفربول تمسك ببقاء اللاعب، ولكن نهاية الموسم الجاري تمثل آخر فرصة واقعية لدى ليفربول للحصول على أموال من بيع محمد صلاح الذي ينتهي عقده في صيف 25. أشارت تقارير صحفية أن اتحاد جدة السعودي قدم عرضا خياليا للحصول على هداف الريدز في فترة الانتقالات المقبلة مقابل 235 مليون يورو، وراتب يقدر ب 85 مليون يورو في الموسم الواحد. وقال لورينسون نجم ليفربول في الثمانينات في تصريحات نقلتها صحيفة ميرور البريطانية: صلاح سيغادر بالتأكيد بنسبة 100%. وأضاف قائلا: بغض النظر عما سيحدث في هذا الموسم، أعتقد أن محمد صلاح سيرحل إلى السعودية. أتمنى حصول ليفربول على رسوم باهظة من بيع الفرعون المصري للتعاقد مع ثنائي مميز. وأشار لاعب ليفربول السابق أن صلاح كان بإمكانه الرحيل في الصيف الماضي واقتحام مكتب المدرب يورجن كلوب ويقول له: أريد الرحيل، لكن اللاعب لم يفعل ذلك. واختتم مارك لورنسون تصريحاته قائلا: هجوم ليفربول يحظى بتواجد الكثير من النجوم مثل ديغو جوتا وداروين وأيضا ولويس دياز، ورغم ذلك أؤيد ضم لاعبين جدد حال رحيل محمد صلاح. أخيرا، كبير أوروبا ريال مدريد يعود ويكسر شوكة مانشستر سيتي بعد أن انتقم ريال مدريد من مانشستر سيتي بهزيمة في ملعب الاتحاد بفارق ركلات الترجيح 4-3 في ربع نهائي دوري أبطال أوروبا ليتأهل لمواجهة بايرن ميونخ في المربع الذهبي، حيث واجه ريال مدريد خطر توديع البطولة بعد أن انتهى الوقت الأصلي والإضافي من المباراة بالتعادل الإيجابي 1-1. ثم بعد ذلك أضاع نجمه المخضرم لوكا مودريتش ركلة الترجيح الأولى، إلا أن حارس مرمى فريق ريال مدريد أبدع في التصدي لتسديدات لاعبي السيتي ليقود فريقه للفوز والتأهل ويضرب موعدا مع البايرن في نصف نهائي بطولة دوري أبطال أوروبا. في النهاية أشكركم، تحياتي لكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.